السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. لو أنت عندك ملف إكسل وجيت تشتغل عليه ولقيته بقى بطيء جدا وبينفذ الأوامر في وقت كبير جدا، وفي نفس الوقت حجم الملف بقى كبير جدا، في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نحل مشكلة بطء تنفيذ الأوامر، وهنتعلم برضو ازاي نقلل حجم الملف بطريقة سهلة جدا وبسيطة. بس قبل ما نبتدي الشرح يا ريت ما تنساش تدعمني بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة. ويلا بينا نبدأ الحلقة على طول. خلينا نستعرض مع بعض أول مشكلة بتقابلنا، وهي بطء تنفيذ الأوامر. أنا عندي ملف إكسل زي دوت. لو جيت فتحت الملف بالشكل دوت، طبعا الاول احط هنا اسم المستخدم واحط كلمة السر وادوس هنا دخول. انا عندي ملف زي دوت برنامج انا كنت مصممه. طيب عندي هنا في فاتورة المبيعات، لما باجي افتح الفاتورة واجي ابتدي اسجل فاتورة لعميل جديد، هحط مثلا كود العميل او اسم العميل بيطلع لي بياناته، واجي ابتدي هنا احط كود الصنف. لو حطيت مثلا كود الصنف مثلا 7 بيطلع لي بيانات الصنف، بشوف الكمية اللي أنا محتاجها والعدد اللي أنا محتاجه بيطلع لي إجمالي. لو جيت أدخل صنف تاني مثلا أكتب كود الصنف التاني وابتدي أحط الكمية، هيطلع لي البيانات كلها. طيب عشان أسجل الفاتورة ديت بنزل كده لآخر الفاتورة خالص وببتدي أعمل حفظ فاتورة. لاحظوا معايا لما بعمل حفظ فاتورة هياخد وقت قد إيه عشان خاطر يحفظ الفاتورة ديت. أنا هدوس هنا أهو حفظ الفاتورة. شايفين كل ده لسه ايه ما حفظش، كل ده الامر لسه بيتنفذ. هو دلوقتي كده خلاص حفظ الفاتوره وطلع لي رساله تم حفظ البيانات. هندوس هنا اوكي. انتوا دلوقتي شفتوا الوقت اللي حفظ فيه الفاتوره، خد وقت كبير جدا على ما حفظ الفاتوره. هنتعلم مع بعض دلوقتي ازاي لما ندوس هنا حفظ الفاتوره تتحفظ على طول في ساعتها، ما ياخدش وقت كبير على ما يحفظ الفاتوره. طيب هنعمل ايه؟ هنيجي كده نقفل الفورم بتاعنا دوت، ونيجي نخش على قائمة ديفلوبر ونفتح الفورم دوت من الفيجوال بيزك. طيب انا هنا كنت قافل الشاشة ديت، هفتحها وهاجي كده استدعي الفورم اللي فيه الفاتورة اللي هو الفورم دوت. طيب هعمل ايه؟ هاجي هنا واخش على زر حفظ الفاتورة، هندوس عليه دبل كليك. وطبعا دي الاكواد اللي احنا كنا كاتبينها زي ما انتم شايفين كده، اكواد يعني الملف فيه اكواد كتيره جدا زي ما انتم شايفين كده، وهو ده اللي مسبب ايه البطء بتاع تنفيذ الامر بتاع حفظ الفاتوره. طيب انا عشان اسرع الفاتوره ديت هنكتب كود سهل جدا وبسيط. طيب الكود ده عباره عن ايه؟ هنيجي نخش على الزر بتاع حفظ الفاتوره كده. طبعا ده الكود بتاع اضافه الفاتوره. هنعمل ايه؟ هاجي كده في اول الاكواد خالص، هنيجي نقف هنا كده وهبتدي اديله كود. من خلال الكود دوت هو اللي هيسرع لنا تنفيذ الاوامر. طب الكود ده عباره عن ايه؟ هنيجي هنا هنقول application دوت سكرين ابديت بيساوي هنقول فولس، وبعد كده هندوس انتر. ده اول كود معانا. طيب هنقول ايه تاني؟ هنقول برضو تاني application دوت، هنقول هنا enable events. enable مجرد بس ان انا اكتب ايه اول حرفين كده هتظهر معايا هنا اهيت، وهقول هنا بتساوي، برضو هنختار false، بعد كده هندوس انتر. طيب اخر كود معانا هنكتبه اللي هو ايه application دوت calculation. هنقول هنا application دوت calculation اللي هي تحت اهيت. هنقول بتساوي ايه بقى؟ هيطلع لنا 3 اختيارات هنختار منهم
كالكوليشن مانيوال اللي هي في النص هنا المانيوال، وبعد كده هندوس انتر. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنيجي ناخد الاكواد دي كده، هناخدها كوبي وهننزل تحت خالص في اخر الاكواد دي قبل اند سب، هننزل تحت خالص كده لغاية نهاية الاكواد بتاعة الاضافة. طبعا انتوا شايفين اهوت حجم الاكواد كبيرة قد ايه. هاجي هنا خالص كده قبل اند سب وهنعمل بيست للكود اللي احنا كنا واخدينه كوبي بالشكل دوت. طيب وهنغير فيه حاجات بسيطة. ايه اللي هيتغير؟ بدل فولس ديت هنخليها ترو، هيبقى هي نفس الاكواد، هنغير بس النتيجة بتاعتها، هنقول هنا بيساوي هتبقى ايه؟ ترو. طيب والفولس التانية ديت برضو هنمسحها كده وهنقول بتساوي، هنقول ايه؟ ترو. طيب الاخيرة ديت هتبقى ايه؟ هنمسح برضو كده المانيوال ديت وهنقول بتساوي، هنقول اكس كالكوليشن اوتوماتيك. طيب تعالى كده نسيف ونفتح كده الفورم بتاعنا. ادي الفاتورة بتاعتنا اهيت. لو انا جيت اسجل فاتورة تانية قلت مثلا هنا ادي كود العميل، هيطلع لنا بياناته زي ما انتم شايفين. هنبتدي ايه؟ نحط الاصناف كده، احط كود الصنف هنا وكود الصنف هنا، وابتدي احط الكميات بالشكل دوت. وهاجي بقى انزل تحت خالص كده في اخر الفاتورة. لاحظوا معايا اول ما ادوس الفاتورة الامر بتاعها هيتنفذ في قد ايه بالظبط. انا هدوس اهو حفظ فاتورة، بصوا يعني ما كملناش، مجرد ان انا سبت ايدي من على الزرار طلعت على طول الرسالة تم حفظ البيانات بنجاح. قبل ما نحط الكود دوت كان بياخد حوالي كده نص دقيقة او دقيقة على ما ينفذ الامر، لكن دوت يا دوبك ما كملش ثواني ونفذ الامر على طول. يبقى من خلال الكود اللي احنا كتبناه دوت، الكود دوت بيسرع لنا اي ملف موجود عندنا في بطء في تنفيذ الاوامر. طبعا الاكواد دي اللي احنا كتبناها دي تقدر برضو تحطها في لو عندك زر تعديل او زر حذف او اي زر حاسس ان هو فيه بطء في تنفيذ الاوامر، هتحط كود التسريع ده في اول الكود خالص وفي اخر الكود، بس فوق بيبقى فولس وتحت هيبقى ايه؟ ترو. زي ما احنا شايفين تحت كده هتلاقي ترو وترو هنا ايه؟ اوتوماتيك. طيب دي اول حاجة معانا بالنسبة لحل مشكلة بطء تنفيذ الاوامر. طيب المشكلة التانية اللي موجودة عندنا، تعالى نقفل الملف ده بقى كده، خلاص انا مش محتاج الملف ده كده ايه تاني. طيب نيجي نشوف بقى المشكلة التانية اللي عندنا. انا عندي ملف زي دوت اشتغلت عليه والملف بقى حجمه كبير جدا. تعالى الاول نشوف حجم الملف ده قد ايه. حجم الملف دوت لو انا دوست كده ايه كليك يمين وبروبرتيز، هنلاقي هنا السايز بتاعه حجم الملف زي ما انتم شايفين 21.7 ميجا بايت. طبعا حجم الملف كبير جدا. طيب لو انا جيت فتحته بالشكل دوت طبعا هياخد وقت كبير جدا على ما يفتح. زي ما انتم شايفين كده عمال يعد اهوت 30%، 40%. هفضل مستني انا كده، هنام شويه على ما ايه ما يفتح. واخيرا اهو خلاص فتح معانا. برضه هيطلب مني ايه؟ اسم المستخدم وكلمة المرور عشان يفتح معانا بالشكل دوت. طيب زي ما انتم شايفين كده الملف ده عندي شيتات كتيرة جدا، وكل شيت فيه بيانات كبيرة جدا وفيه معادلات وفيه شغل كبير جدا الملف دوت. ازاي انا اقدر اقلل حجم الملف زي دوت من غير ما انا امسح معادلات او امسح اي بيانات في الملف دوت؟ هنعمل ايه؟ احنا الاول خليكم فاكرين معانا حجم الملف ده كان كام. لو بصيتوا عليه كده تاني حجم الملف خليكم فاكرين معايا 21.7 ميجا بايت. طيب انا دلوقتي عايز اقلل حجم الملف دوت من غير ما امسح اي بيانات او اي معادلات. هنعمل ايه؟ هنيجي هنا من فايل هندوس سيف از
وهنبتدي نشوف هنشيل الملف فين. انا هشيله على الديسك توب، وهنا اسم الملف ايه؟ مركز السن الذهبي. هقول مثلا ايه 2. طيب عشان بس افرقه بين الملف القديم والملف اللي انا هحفظه دلوقتي. طيب هاجي بعد كده على سيف اس. طيب هنفتح السهم دوت. هو هنا محفوظ بايه؟ محفوظ بصيغه الماكرو اكسل الماكرو انيبل ورك بوك اللي هو الامتداد بتاعها XLSM. طيب انا هغير الصيغه ديت. هنغيرها بايه؟ هنفتح السهم كده وهنختار هنا اكسل بيناري ورك بوك اللي هو الامتداد بتاعها XLSB. هنغيره للامتداد دوت، وانا هنا احفظه على الديسك توب. بعد كده هقول له سيف. طيب هو كده الملف خلاص اتحفظ. انا هقفل بقى الملف ده كده. هنشوف اتحفظ فين. اهو اتحفظ هنا اهوت. تعالى كده نحطهم جنب بعض. هنا اهوت ده الملف القديم بتاعنا مركز السن الذهبي اللي هو الامتداد بتاعه XLSM، وهنا مركز السن الذهبي 2 اللي هو الامتداد بتاعه XLSB. طيب احنا قلنا هنا حجم الملف ده قد ايه؟ تعالى نشوف كده. قلنا 21.7 ميجا بايت. طيب تعالوا بقى نشوف الملف اللي احنا عملناه ده حجمه قد ايه دلوقتي. لو عملنا كده كليك يمين واخترنا بروبرتيز، هنلاقي حجم الملف بتاعه بقى 3 ميجا و17 3.17 ميجا بايت. يعني شفتوا فرق الحجم بقى قد ايه؟ ده كان 21.7 بقى 3.17 ميجا بايت. طيب تعالى نفتح الملف كده. لو فتحنا ده كده طبعا هيفتح معايا بسرعة عن التاني. الاولاني كان بياخد مني وقت كبير جدا على ما يفتح، لكن دوت فتح معايا على طول. طيب لو دخلت برضو على الملف كده عشان نشوف الملف من جوه زي الملف التاني، هنلاقيه هو مفيهوش اي اختلاف خالص، ومفيش اي معادلات اتمسحت ولا اي بيانات اتمسحت. هو نفس حجم الملف، نفس البيانات اللي في الملف اقصد، بس الاختلاف في الحجم وفي السرعة. طبعا احنا غيرناه ل XLSB البيناري. طبعا حجم الملف بقى قليل وفي نفس الوقت بقى سريع عن ال XLSM اللي هو الماكرو. يبقى احنا كده اتعلمنا مع بعض دلوقتي ازاي نسرع تنفيذ الاوامر في الاكسل، وازاي نقلل حجم الملف في الاكسل. اتمنى تكون حلقه النهارده عجبتكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره يعمل اشتراك في القناه. وانتظروني في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.